مر الصلاة جاني واحد قال يا إخوان ما في ذنب من الذنوب ما سويته. قلت لا تذكر لي ذنوبك. قال عطني علاج. قلت صل. قال بس. قلت بس. قلت طريقة الأسبوع كامل. بعد أسبوع هو يجيني. قلت ها. قال عرفت الطيق بيض الله وجهك. أنا أكملها مشوار. عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إن الله يغفر الذنوب